مساء الخير. هذا أحلى منظر على كومو وبحيرة كومو من جبل بروناتي. الساعة 7 مساء من يوم 23 أبريل شهر 4 من سنة 2016 ميلادي. درجة الحرارة الآن 14 مئوية. نحن على ارتفاع 1000 متر فوق سطح البحر. ننظر الآن باتجاه الغرب باتجاه مدينة كومو وبحيرة كومو الجزء الجنوبي منها. إن شاء الله راح أعطي معلومات عن كومو وموقعها بالنسبة لإيطاليا. كومو تقع في إيطاليا في أقصى شمال إيطاليا، قريبة جدا من الحدود الجنوبية لسويسرا. كومو تعني مدينة وأيضا بحيرة. تبعد مسافة 55 كيلو عن مدينة ميلان، والمسافة بالسيارة تقريبا في حدود ساعة. موقع كومو مدينة كومو هو في الطرف الجنوبي الجنوب غربي من بحيرة كومو. وجود الآن في منطقة بروناتي، هي مدينة جبلية تقريبا على ارتفاع 1000 متر عن سطح البحر. هذا موقع خدمة القطار الجبلي اللي يقوم برحلات ترددية ما بين كومو إلى بروناتي، وهذه الخدمة اسمها بالإيطالي فونيكولاري بروناتي. نعود إلى المناظر على مدينة كومو. زي ما قلت الساعة 7 مساء يوم 23 أبريل 2016 ميلادي. والحقيقة أنه المناظر من هنا تقريبا محصورة في جانب واحد، هذا الجانب اللي أنا فيه تقريبا. حاولت أني أبحث على أكثر من زاوية وأكثر من مكان، ما وجدت، لأن المنطقة كلها منازل هنا على قمة بروناتي. هذه مناظر غرب البحيرة، الغرب الجنوبي من البحيرة. والحقيقة بحيرة كومو مشهورة جدا لدرجة أنه أثرياء العالم ومشاهير هوليوود ومشاهير اللاعبين لديهم منازل هنا على ضفاف بحيرة كومو. مرحبا بكم. انتهيت من المناظر، والحقيقة المناظر تقريبا محصورة في زاوية واحدة زي ما قلت. ذهبت للبحث عن زوايا أخرى ما وجدت، لأنه أغلب المنطقة الجبلية دي منازل. خليني أقول أنه مساحة مدينة كومو 37,000 كيلومتر مربع، وعدد سكانها يقترب من 84,000 نسمة. اقتصاد كومو يعتمد على الصناعة، وكانت المدينة مشهورة بإنتاج الحرير. في السنوات الأخيرة أصبحت كومو مدينة سياحية بامتياز لإيطاليا ولأوروبا وللعالم أجمع. وأكاد أقول أنه أغلب أثرياء العالم لديهم هنا منازل أو شقق أو قصور. ممكن نذكر بعض مشاهير التمثيل من هوليوود مثل ماثيو بيلامي ومادونا وجورجو كلوني وسيلفر ستالون، وأيضا مشاهير لاعبي الكرة مثل ديفيد بيكهام وميسي وكريستيانو رونالدو، أيضا لديهم منازل مطلة على بحيرة كومو. وهذا بالتأكيد زاد من أهمية هذه البحيرة. موقع بروناتي اللي كنا فيه قبل شوي هو شرق
مدينة كومو، زي ما قلت على ارتفاع 1000 متر فوق سطح البحر، ويخدم التنقل ما بين كومو وبورناتي هذا القطار الجبلي اللي اسمه كومو فانيكولاري بورناتي. وكلمة فانيكولاري جاية من الكلمة الإنجليزية اللي هي فانيكولر، وفانيكولر تعني قطار جبلي، وترجمتها سكة حديد معلقة. هذا القطار تم إنشاؤه في سنة 1894، وكان وقتها يعمل على البخار. تحول إلى العمل بالكهرباء في سنة 1911. لهم موقع على الويب سايت راح أزودكم فيه بإذن الله، وأيضا راح أزودكم بإحداثيات نفس هذا القطار الجبلي إن شاء الله. معلومة أخيرة، لا توجد مواقف كبيرة قريبة من هذا القطار، بإمكانك إبقاء سيارتك في مواقف الفندق والقدوم مشيا على الأقدام إلى هذا القطار. هذا احنا الآن في منتصف الطريق، لأن القطارات الجبلية عادة تكون عبارة عن مركبتين، مركبة في الأسفل ومركبة في الأعلى. إذا تحرك من الأعلى للأسفل بالتأكيد القطار اللي في الأسفل يتحرك بالاتجاه المعاكس، بذلك يلتقيان في منتصف الطريق. تلاحظون أن المنازل موجودة في الطريق أيضا. والحقيقة المدن الإيطالية والبحيرات فيها ميزة مختلفة عن النمسا وسويسرا وألمانيا، أنه في نسبة سكان كبيرة في المدن والمناطق الإيطالية، وهذا الشيء لاحظته في أكثر من مدينة إيطالية. الحقيقة أنا بحثت عن معلومات كثيرة عن هذا القطار الجبلي. المعلومات كانت جدا قليلة، ومعلومات أيضا عن كومو، ومعلومات عن بورناتي هذا الجبل اللي كنا فيه والمدينة الجبلية. للأسف المعلومات كانت متناثرة هنا وهناك، وبعض المعلومات اضطريت أني أترجمها من اللغة الإنجليزية للعربية حتى أقدر أفيدكم فيها. إن شاء الله ناوي أخذ جولة على البحيرة. طبعا الساعة الآن 8 المساء. إن شاء الله بكرة الصباح أخذ جولة على بحيرة كومو، ويمكن أزور بيلاجيو وميناجيو شمال هذه البحيرة. حتكون زيارة جميلة بإذن الله. في النهاية أتوقع أنه كومو تستحق من 2 إلى 3 أيام، بحيث يكون فيها تنويع وزيارة أبرز المعالم. في النهاية أشكركم على المتابعة، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة.